في عام 1999 تم إطلاق لعبة شنمو الجزء الأول. التجربة اللي أعتبرها تجربة لطيفة ومميزة مع بعض العيوب، ولكن بشكل مجمل حبيت اللعبة لما احتوت على أفكار حلوة في الساحة. وفي عام 2001 نزل الجزء الثاني من اللعبة، واللي قدمت تحسينات كبيرة من كل النواحي، واللي قدمت تجربة مليئة بما كل ما هو مثير: قصة، دراما، عالم، قتالات وزعماء وتحديات. وتعتبر من أفضل التجارب اللي جربتها على جهاز دريم كاست. ومن بعد النهاية اللعبة انتهت، لكن القصة لم تنتهي بعد، ولا يزال هناك الكثير من الأسئلة. ولكن كلنا نعرف ماذا حل بسيجا والسلسلة من بعد الإخفاق التجاري الكبير، سواء من اللعبة أو من الجهاز نفسه. وفي عام 2015 حدث ما لم يعتقد أنه سوف يحدث يوما ما. Now this is very much their project, but we wanted to celebrate their announcement on our stage, since this is a game that PlayStation fans have been very, very, very vocal about. رجع يو سازوكي من جديد مع شركة جديدة وبدعم بسيط من سوني ومن حملة على كيك ستار لكي يحصل على ميزانية مناسبة للعمل على اللعبة، واللي هي الجزء الثالث لشنمو. الكثير من الفان تحمسوا وبقوة للعودة للسلسلة من جديد مع جزء جديد، والناس متحمسة أخيرا لمعرفة المزيد من القصة والعيش في تجربة شنمو جديدة. طبعا لما تشيك على المراجعات فهناك انقسام حول اللعبة، منهم من اعتبرها ضعيفة تقنيا، وهناك خيارات أحسن منها، ومنهم من مدحها بسبب أنها كانت تتمة مخلصة للسلسلة الأساسية. وكشخص جديد في السلسلة وسبق لي أن خلصت الجزء الأول مع الثاني وانتهى بي المطاف أن أكون فان للسلسلة، فأنا ودي الآن أن أجرب له الجزء الثالث وأشوف إذا كانت التجربة حلوة أو محاولة يائسة لإعادة إحياء السلسلة من جديد. فخلونا الآن نبدأ. ما راح أتكلم عن تفاصيل حساسة في القصة، لكن راح أذكر بعض الجوانب منها وبعض الشغلات اللي شدتي فيها. فإذا كان ودك تعيش التجربة بعماها وقف الفيديو وارجع بعد ما تخلص من اللعبة. أوكي؟ إذن خلونا نبدأ. Dear Shenhua, my work is done. The Phoenix entrusted to our people is now complete. The time of destiny has come. Go with the one who holds the Phoenix. تبدأ أحداث اللعبة باستعراض المشهد الختامي من الجزء الثاني. Yield yourself to the light and go together. That's Bailu Village. ومن بعدها تبدأ تكمل ما توقفت عنده في الجزء الثاني، وهو مهمة العثور على أبو شينوا. Let's go. القصة تنقسم لك إلى منطقتين: قرية بيلو ومدينة نياوو. قرية بيلو بصراحة مكان أعتبره هادئ وجميل وله طبيعة ساحرة، خصوصا في الليل. راح تلتقي بشخصيات كثيرة NPC، واللي تصميمهم يتراوح ما بين الواقعي والرهيب إلى الكرتوني البسيط. أول تعديل تم تحسينه هو مذكرة ريو،
اللي تم ترتيبها وتعديلها وتحتوي على كل المعلومات سواء من ناحية القصة أو من ناحية المهام الجانبية. هذه ساعدتني حيل في تذكيري بالمعلومات اللي أحتاجها للأغراض اللي ودي أسويها. Once the sun sets, you shouldn't go out after dark. Good point. There aren't any streetlights out here either. Everyone turns in early too. وأحد الشغلات اللي حبيتها هي شخصية شنوا نفسها. Really? فعلى عكس البنات السابقين اللي تلتقي بهم مثل نزومي أو جوي، فهذه الشخصية مرتبطة حيل بريو. Sure are. That's where all the adults go to drink and talk loudly. I want to hear لما more about تسولف you. معاها وتسألها عن حياتها راح تشوف حتى هي تسأل Have you عن come to like حياتك. any particular spots in the village? Let me think. كيف هي تحضر العشاء لريو في الليل، Welcome back. Thanks. Hey, وكيف تودع عند مغادرة البيت. نوعا ما حسستني أن في أحد ينتظري لما أرجع في البيت. I understand. welcome back. وبصراحة أنا مو برايح بعيد. لما ترجع للبيت في نهاية اليوم فراح تشوف مشهد يتكلم فيه ريو Leah, عن اللي صار له For the sunflower grove. وكيف شنوة تحاول تدعمه بكلمات تشجيعية are you أو serious? حتى تعطيه تلميحات لما عليه فعله في اليوم التالي. That's the plan. Leo, What's up? there's a game that's taking Bailu by storm right now. Want to play? What kind of game? It's called Face Off. What kind of name is that? Okay, I'll play. Face off. Ready. Set. Scissors. Scissors. Huh? It's a tie then. باختصار أدعو حق كل واحد عزوبي أن الله يرزق له بنت مثلها، طيبة حنونة Ready. وحكيمة، Set. والأهم أنها مساندة لحياتك وليست عبارة عن ثقل مبتلش كيف What's that تتحمله. face? Don't make me المهم I could say the same to you. من ناحية اللعب فلا يختلف كثيرا عن الجزء الثاني مع بعض الإضافات. طريقة جمع المعلومات والحوارات مع ال NPC هو نفسه ما تغير، وأحسن شيء هو عودة مؤدي صوت ريو من الأجزاء السابقة من جديد. حسيت أني فعلا قاعد ألعب شنمو بنفس أجواء الأجزاء السابقة. بالنسبة للشغلات الجديدة فمثلا عندك عداد طاقة ينقص مع مرور الوقت ولازم تاكل، مما يعني أن عليك أنك تنظم وقتك ما بين التقدم في مهام اللعبة وما بين العمل أو الغمار. لكن مثل الجزء الثاني ما أنصح بالغمار أبدا. What do you do around here if you want to earn money? Well, you could help Uncle Tao split wood. Okay. Is there anything that's more of a sure bet? Leo, What? sure bet? Gambling isn't a good idea. حتى شنوا تنصحك بنفس الشيء. Don't mind earning an honest day's wage. وبالنسبة للعمل فمثلا عندك شغلة تقطيع الخشب، وإن كانت بسيطة لكن أشوفها مسلية وأقل تعبا من حمل الصناديق من الجزء الثاني. وإذا بغيت تغير فعندك إمكانية صيد السمك، الجلوس في هذه الطبيعة الخلابة والهدوء مع اصطياد الأسماك. بصراحة حسيت أني أنا فعلا رايح للمتنزه وجالس أستمتع في الطبيعة. في البحيرات في الأنهار في الجداول في عمق البحار مع تباشير الصباح برفقة هبات الرياح زورق ينمي الشباك ناح رامي رامي الصياد الصغير رامي رامي بالصبر سيصطاد السمكة رامي رامي بالخبرة يصطاد الكثير رامي رامي عذرا نسيت روحي. المهم
كذلك عندك شغلة جديدة في هذا الجزء، وهو التمرن عشان تطور قواك. في عندك تمارين مثل وقفة الحصان أو تسديد لاكمة، وهذه تفيد بتقوية مستوى الكونغ فو وقوة التحمل الدفاعية. باختصار عداد الطاقة اللي عندك راح تزيد. كذلك تقدر تتدرب مع واحد عشان ترفع مستوى مهاراتك. عشان ترفع مستوى الكونغ فو وهم بعد قوة الهجوم اللي عندك. بالنسبة لنظام القتال، فهذا الجزء قدم نظام مختلف تماما عن الجزء الأول والثاني. بدلا من النظام اللي يعتمد لك على أزرار الأسهم وبعدها زر أو زرين لتنفيذ الهجمة، تدري النظام المستخدم لسلسلة فيرتشوا فايتر، فهذا الجزء يعتمد لك على نظام ضغط أزرار مثل دائرة، مثلث، مربع، إكس بترتيب معين من أجل تنفيذ الحركة بدلا من إدخال أزرار الأسهم. كذلك في حالة لو تشوف أن هذا الشيء صعب عليك، تقدر تحول على أوتو، وباستخدام L1 أو R1 تحدد الحركة اللي تبغاها، وبزر R2 تقدر تنفذها. أيضا صار عندك الإمكانية في تحديد هدفك بدلا من الضرب العشوائي في الأجزاء السابقة. نظام القتال الجديد سهل التعود عليه ومتقن، لكن قد لا يكون عميق مثل النظام القديم، لكنه أنسب للعبة تعتمد فيه على قتال عدة أشخاص في وقت واحد. بالنسبة لأحداث اللعبة، ففي قرية بيلو، بينما الهدف الأساسي هو العثور على أبو شنوا، لكن التركيز راح يكون على حل مشكلة هجوم أفراد العصابة على المعماريين في القرية. القرية تصميمها بسيط وحلو، لكن الطبيعة حقتها مع ألحان المكان أعطتها جو ساحر، خصوصا لما أصيد السمك في النهار واستمتع بهدوء المكان وبين تقطيع الخشب في الليل. ومع جلسة هادئة في الليل مع شنوا. Everything okay, Dio? Yeah. Why do you ask? I realize this must be a big change of pace for you, so I wanted to make sure you're holding up okay. Other than a few cuts and bruises, I'm fine. Okay, here goes. Face off. Ready. Set. Paper. Paper. What is that face? Don't make me laugh. I could say the same to you. اوكي، احس اني حيل مركز على الجانب الفني فيها، لكن ما لقيت لوميا. الاتموسفير الساحر للعبة خلوني حيل متعلق فيها، وفيها نوع من تهدئة الاعصاب لما اكون انا متضايق في الحياة الحقيقية ومن تعب العمل، فلما اشغل اللعبة فيها ذاك الشعور وكأنك رايح للمتنزه. المهم، أحد الجزئيات اللي نوعا ما قد تلحس مخك هو لما تتمرن مع واحد سكران. فكر بكل شغلة كليشيه ممكن تفكر فيها عشان تقنع واحد سكران عشان يدربك. تصيد الدجاج، تعمل وقفة حصان، قاتل في مدرسة الكونغ فو. Then find me some aged Lao Jiu, a 7-liter jug. لا، يبي منك تشتري له خمر مميز ومتخمر لأكثر من 50 سنة. عاد الحين اقعد دور في المحلات، وانا ما اتكلم دور في القوائم، لا، انا اتكلم انك تروح للمحل بالطريقة اللي تدور لما تروح للمحل في الواقع. فتش في كل زاوية الى ان تحصله، وحتى لو حصلته فسعره غالي جدا، وهو 2000 ين، وهذا يعني
في البحيرات في الأنهار في الجداول في عمق البحار مع تباشير الصباح برفة هبات الرياح زورق ينمي الشباك ناح رامي رامي الصياد الصغير رامي. وكذلك مثل الأجزاء السابقة لا تخلو من مرحلة تدور فيها على عدة أغراض وتبتدي تفتش في كل الدروج، واللي تنفع لاحقا في حل أحد الألغاز واللي تتطلب قليل من التفكير عشان تحلها. أوكي، خلونا نركز على المدينة الثانية وهي مدينة نياوو. جو هذه المدينة تذكرك بأجواء مدن الجزء الثاني والأنشطة اللي فيها. ولما أتكلم عن أجواء الجزء الثاني فأنا أتكلم أنك تسكن في فندق وعليك دفع الإيجار يوميا، لكن بصراحة جو الفندق حيل ذكرني بأجواء الفندق اللي أنا سكنته في رحلتي في روسيا، خصوصا الموسيقى في الخلفية. ايه نعم، انا كنت مسافر الى روسيا على فكرة. واحدة من الشغلات اللي تهز المشاعر خصوصا لو كنت لاعب قديم في السلسلة هو امكانية استخدام هاتف بخط دولي بعد ما تشتري لك بطاقة مدفوعة وتقدر تتواصل مع اغلب الشخصيات اللي متعرف عليها من الجزئين السابقين. بصراحة حبيت هذه الميزة، خصوصا اني اقدر اتصل بصديقي العزيز توم. Tom? You know it? It's been a long time, man. Where are you at? كذلك عندك دفتر ملاحظات في غرفتك، ولما تفتحها راح تلاحظ ان فيها كتابات غريبة من مختلف اللغات، ولما تركز على المكتوب راح تشوف انها رسائل من اللي دعموا اللعبة في الكيك ستار. وهذا اللي يعجبني في الفان بيس حقت سلسلة شنمو، تحس في رابط بين المخرج وبين الفان أفضل من أي فان بيس حق الشغلات الثانية. تحس أنهم من لعبوا اللعبة من أيام دريم كاست تحس أن اللعبة هذبتهم. فلما أشوف الآن كيف اللي بعضهم إما صار يوتيوبر يرتحل لك من مكان إلى مكان، خصوصا الأماكن اللي طلعت لك في اللعبة بهدف التعرف على ثقافات مختلفة، أو صار يتقن لك فن من الفنون القتالية ويطمح أن يعيش في رحلته الخاصة كمقاتل في الفنون القتالية مثل ريو. رغم أني جديد في عالم شنمو، لكن وأنا أفر وأقرأ رسائل الفان للعبة نوعا ما حسيت بطاقة من الإيجابية ومشاعر حنينة، وكان يقرأ مذكرات لأناس اجتمعوا بسبب حلم مشترك وأرادوا أن يجعلوا هذا الحلم حقيقة. يو سازوكي، من حقك انك تكون سعيد لما يكون عندك مثل هذا الفان بيس. مطورين ثانيين يتمنون ان يكون عندهم فان بيس مثل اللي عندك. على اي حال، من جديد يكون المهم هو ايجاد ابو شنوا، لكنك راح يكون عليك ان تتعامل مع عصابة الثعبان الاحمر واللي هم خطفين لك ابو شنوا. عندك أحد الشغلات اللي عجبتني في جمع المعلومات هو أنك لما تبحث عن أبو شنوا فمن الصعب تحديد موقع رجل مسن غريب عن المدينة، لذا تقترح لك أحد رواعي المحلات أنك تدور في لوح الصور حق زوار المدينة، لعل وعسى تحصل على تلميح حول مكان أبو شنوا، واللي يقودك إلى صورة تبين أن أفراد العصابة مسكينة وأن محل حق تماثيل البوذا وراهم. Is he pretending to be an octopus? Excuse me. وتبدأ تدور عن كافة محلات البوذا بسؤال ال NPC إلى أن تجد المحل في النهاية. That's my shop in the background. What is this? وهذا راح يقودك إلى العراك مع أفراد العصابة
بهدف سحب المعلومات حول مكان أبو شنوا منهم. قد يقودك إلى مشاهد ال QTE المعروفة في السلسلة، واللي نوعا ما تحتوي على تحدي مع القليل من الكوميديا. أو يقودك إلى قتال مع بعض أفراد العصابة. وبسبب أن عليك دفع الإيجار والأكل وشراء التقنيات المختلفة، فراح تحتاج أن تنظم يومك ما بين الشغلات الجانبية وما بين المهام القصة. Aling, is that really you? يعجبك أنك لما تلتقي بأخ حامل الصناديق، You do some heavy lifting. فهو ليس فقط يعيد لي الذكريات والمواقف اللي صار مع أخوه، بل حتى يرجع لك وظيفتك من أيام الجزء الأول. Aling's brother. يب، سواق فوركليفت من جديد، لكن بتحكم أفضل وراتب أحلى. وهم بعد راح يعلمك تقنية اللي علمك إياها أخوه من قبل، لكن بنسخة مطورة. Alright, watch closely. First, take a few steps back. Then... Reverse uppercut! خلاصة الموضوع، عندك الكثير من الأنشطة المختلفة اللي تقدر تسويها، إما لجمع المال أو لتقوية مستوى الكونغ فو الخاص فيك، أو فقط تسلي نفسك في صالة الأركيد. Don't make me laugh. ولا ننسى عودة تحدي قتال الشوارع من الجزء الثاني، وهذه تساعدك في جمع الأموال بشكل أسرع، خصوصا إذا أنت كنت قوي بما فيه الكفاية. زي ما أنتم ملاحظين، اللعبة تقدم لك خيارات متنوعة في إدارة وقتك، والباقي عليك كيف تدير يومك. زي ما أنتم ملاحظين إني مستمتع حيل في اللعبة، رغم ضعف الميزانية مقارنة بالأجزاء السابقة، لكن اللي قدمت اللعبة هي نفس تجربة شنمو اللي حبيتها من الجزئين الأول مع الثاني. لكن ماذا عن القصة؟ هذه الآن نقطة حرق للأحداث، لذا إذا كان ودك تشوف القصة بنفسك وقف الفيديو وتعال بعد ما تخلص. أوكي، إذن خلونا الحين نتكلم عن القصة بشكل مختصر. القصة قد لا تحتوي على مشاهد حماس مثل الجزء الثاني، لكنها تشرح لك بعض التفاصيل اللي يتعلق بتاريخ المرايتين اللي كانت عند أبو ريو. Those moves. كذلك تركز لك على العقبات اللي تواجه ريو ضد رجال العصابة، ولعل أكثر مشهد علق معاي هو لما يحاول ريو فهم تقنية رئيس عصابة الثعابين الحمر، ويحاول جمع المعلومات من أشخاص مختلفين بهدف معرفة طريقة مناسبة لتعلم تقنية تنفع ضده. Those moves. أما بالنسبة للنهاية، فشعور الحماس اللي حسيت فيه لما لعبت الجزء الثاني حسيت فيه هنا. كيف أنت وربعك تتجمعون لاقتحام القلعة، وكيف أنت ورين تقاتلون جنب إلى جنب أفراد العصابة، وقتالك لهذا الغوريلا بعدما تعلمت التقنية المضادة لهزيمته، واللي هي هذه. وأخيرا اللحظة اللي أغلب الفان حق شنمو كانوا ينتظرونها،
وهي هذه. It seems you've improved a bit. Landi, fight me! I will avenge my father! وأخيرا جاءت الفرصة للمواجهة الحاسمة ضد لاندي. المكان وهو يحترق والموسيقى الحماسية كل شيء تمام، إلا إنك كأنك تتحدى الزعيم الأخير والليفل حقك نازل. Damn. You really have a death wish, don't you? Then allow me to reunite you with your father. بصراحة المواجهة هذه أعتبرها the perfect build up حق أي فيلن مثل لاندي. يعني على كل اللي قدر ريو أن يسويه لا يزال مستوى ما يسوى شيء أمام لاندي، ولا حتى ضربة واحدة تقدر تسوي معه. وهذا يبين لك الفرق الكبير بين ريو وبين خصمه، وأن الرحلة لا تزال far ahead. القصة تنتهي بلقاء أبو شنوا، واللي يتكلم لك عن تاريخ المرايتين وكيف أن أبو لاندي عين في الأساس أن يحميها، إلا أنه مات في ظروف غامضة، وكيف أن لاندي ربة العصابة شيو يو مين، وكيف أنهم احتلوا المعبد كليف تمبل، واللي تكون هذه هي وجهة ريو الجديدة. لكن هذه المرة يرتحل هو معه شنوا ورين، وكل واحد فيهم عندهم هدف معين لتحقيقه. وبهذا تنتهي اللعبة، لكن القصة لم تنتهي بعد. You'd better not run, Landi. I will avenge my father. وبهذا نكون خلصنا من اللعبة. اللي أقدر أقوله التجربة كانت جدا روعة، في شغلات كثيرة ما ذكرتها، لكن بشكل مجمل اللعبة كانت جدا ممتازة. وكسيكول للأجزاء السابقة فهي تتمة ممتازة، فيها أنشطة مختلفة وفيها تايم مانجمنت وعقبات تخليك تفكر بأمور وحلول معينة على كيف تتجاوزها، وفيها نوع من الكرف. لكن من وجهة نظري الكرف حقها هم كان حلو. في النهاية أنا قيم اللعبة 9/10. العيب الوحيد اللي ما عجبني هو التفاعل مع NPC صاير أسوأ من الجزء السابق. تقدر فقط تسولف عن شغلات المتعلقة بالقصة، لكن ما تقدر تسألهم عن محلات للبيع أو وظائف مثل الجزء الثاني. كذلك ما في أحد يقدر يوصلك للمكان اللي تبي تروح له مثل الجزء الثاني. والأهم أن ليس كل NPC تقدر تسولف معه مثل الجزء الأول والثاني. لكن بالمجمل هذه ما أثرت على التجربة إلا بالشيء البسيط، وأنا الآن متحمس للجزء الرابع على أمل أنه ما راح يطول على موعد صدوره. أتمنى أن الفيديو نال إعجابكم وإن شاء الله استمتعتوا فيه، وهذا اللي عندي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.